أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوا ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي واتوني مسلمين. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وغلقت الأبواب وغلقت الأبواب وغلقت الأبواب. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. وحفظناها من كل شيطان رجيم. إن كل نفس لما عليها حافظ بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. ويرسل عليكم حفظا إن ربي على كل شيء حفيظ. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وكنا لهم حافظين. وربك على كل شيء حفيظ. الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وعندنا كتاب حفيظ وإن عليكم لحافظين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. خذوه فغلوا ثم الجحيم صلوا ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي واتوني مسلمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه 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 وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسلك وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين
بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان بارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واسب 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 إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواذ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواذ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واسب دحورا ولهم عذاب واسب دحورا ولهم عذاب واسب إلا من خطف الخطفة وأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواذ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنيهم بما شئت. اللهم اكفنيهم بما شئت. اللهم اكفنيهم بما شئت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل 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 إن الله سيبطل. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله سيبطل إن الله سيبطل إن الله سيبطل وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر لا يفلح الساحر حيث أتى لا يفلح الساحر حيث أتى لا يفلح الساحر حيث أتى. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر يقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين من يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل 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 اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابطل كل عين كل عين كل عين كل عين كل حسد اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله سيبطل إن الله سيبطل إن الله سيبطل فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل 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 إن بطش ربك لشديد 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 يا معشر الجن يا معشر الجن يا معشر الجن إن بطش ربك لشديد إن بطش ربك لشديد إن بطش ربك لشديد إن بطش ربك لشديد
اتقوا الله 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 إن بطش ربك لشديد إن بطش ربك لشديد إن بطش ربك لشديد إن بطش ربك لشديد فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل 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 فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله سيبطل إن الله سيبطل نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة من كل شيطان وهامة أعيذكم بكلمات الله التامة من كل عين لامة من كل شيطان وهامة أعيذكم بكلمات الله التامة من كل عين لامة من كل شيطان وهامة أعيذكم بكلمات الله التامة من كل عين لامة من كل شيطان وهامة أعيذكم بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة من كل شيطان وهامة نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة من كل شيطان وهامة نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة من كل شيطان وهامة بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس وعين حاسد بسم الله يرقيكم والله يشفيكم بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس وعين حاسد بسم الله يرقيكم والله يشفيكم بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس وعين حاسد بسم الله يرقيكم والله يشفيكم بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس وعين حاسد بسم الله يرقيكم والله يشفيكم أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا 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 أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم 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 أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين إنا كنا من الظالمين إنا كنا من الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا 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 ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين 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 فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة من كل شيطان وهامة نعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء وما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ من الأرض وما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن آمنت بالله العلي العظيم وحده وكفرت بالجبت والطاغوت واعتصمت بالعروة الوثقى لا انفصام
مقام لها والله سميع عليم. حسبي وكفى سمع الله لمن دعا ليس وراء الله المنتهى. نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة من كل شيطان وهام. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا إنه كان توابا إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد من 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 شر حاسد إذا حسد ومن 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 شر حاسد إذا حسد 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 ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد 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 ومن شر حاسد إذا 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 حسد. أم يحسدون الناس أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله أعوذ بالله من قدرته من شر ما أجد وحاذر أعوذ بالله من قدرته من شر ما أجد وحاذر أعوذ بالله من قدرته من شر ما أجد وحاذر أعوذ بالله من قدرته من شر ما أجد وحاذر أعوذ بالله من قدرته من شر ما أجد وحاذر أعوذ بالله من قدرته من شر ما أجد وحاذر أعوذ بالله من قدرته من شر ما أجد وحاذر أعوذ بالله من قدرته من شر ما أجد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين أعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون.
ربي أعوذ بك من همزات الشياطين أعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 اللهم إني أعوذ بك اللهم إني أعوذ بك من كل بلاء من كل بلاء من كل بلاء اللهم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين رحمة للمؤمنين شفاء ورحمة شفاء ورحمة شفاء ورحمة شفاء ورحمة شفاء ورحمة شفاء ورحمة شفاء يا الله يا شافي يا الله يا رزاق يا الله يا شافي يا الله يا رزاق يا الله يا رزاق يا رزاق يا شافي يا الله يا رزاق يا شافي يا وهاب يا صمد يا صمد يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم إني أعوذ بك من جميع الأمراض والآفات والبلايا والمصائب وكل سوء يفسد الدين والدنيا والآخرة نعوذ بك من كل أذى في الجسد أو الروح أو العقل أو النفس أو القلب أو البصر أو السمع أو الجلد العظام أو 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 الدبر أو الدبر أو المقعد أو المقعد أو الدبر أو المقعد أو الدبر أو المقعد أو الدبر أو الدبر أو الدبر أو الدبر أو الدبر أو الدبر أو المقعد أو المقعد أو المقعد أو المقعد أو المفصل أو الخلايا أو الدماغ أو الأعصاب أو القلب أو الدم أو القلب والدم أو القلب والدم ومن جميع الأمراض الظاهرة والخفية والنفسية والعصبية والوراثية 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 والطارئة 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 والمستعصية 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 والمعروفة والمجهولة المعروفة والمجهولة المعروفة والمجهولة وأعوذ بك يا رب من كل سحر التفريق والسحر التسليط وسحر التعطيل الزواج اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج سحر التعطيل الزواج سحر التعطيل الزواج تعطيل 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 اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج تعطيل الزواج تعطيل الزواج اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج سحر التفريق بين الزوجين بين أهل وبين الزوجين بين الأهل وبين الزوجين بين الأهل وبين الزوجين بين الأهل وبين الزوجين بين أهل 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 بين أهل وبين الزوجين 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 بين أهل وبين الزوجين
بين أهلي وبين الزوجين. اللهم ابتل سحر التعطيل للزواج، سحر التفريق، سحر التفريق بين الزوجين وأهلي، بين الزوجين وأهلي، بين الوالدين، بين الأولاد والوالدين، بين الأخوان والأخوات، بين الأخوان والأخوات، والوالدين والوالدين، والأولاد والأولاد اللهم ابتل سحر التعطيل للزواج، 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 تعطيل الزواج، تعطيل الزواج، اللهم ابتل سحر التعطيل للزواج، اللهم ابتل سحر التعطيل للزواج، اللهم ابتل سحر التعطيل للزواج. وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني، وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني، وألقيت عليك محبة، وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني، وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني، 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 وألقيت عليك محبة مني، محبة مني. اللهم ابتل سحر الطلاق، سحر الطلاق، سحر الطلاق، سحر الطلاق، سحر الطلاق، سحر التفريق، سحر التعطيل، سحر التعطيل والطلاق والتفريق والتفريق والتعطيل والطلاق والطلاق والتفريق والتعطيل. اللهم ابتل سحر تعطيل الرزق، تعطيل الرزق، تعطيل الرزق، تعطيل الزواج، تعطيل الرزق، تعطيل الرزق، تعطيل الرزق، تعطيل الرزق. يا الله يا شافي، يا الله يا رزاق، يا الله يا شافي يا رزاق، يا شافي يا رزاق، يا الله يا شافي يا رزاق. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج، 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 سحر التعطيل الزواج، اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج، تعطيل الزواج، تعطيل الزواج، سحر التعطيل الزواج، سحر التعطيل الزواج، سحر التعطيل الزواج، اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج، تعطيل الزواج، تعطيل الزواج، تعطيل الزواج، تعطيل الزواج. اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج، تعطيل الزواج، تعطيل الزواج، تعطيل الزواج، تعطيل الزواج، تعطيل الرزق، تعطيل الشفاء، تعطيل الرزق، تعطيل الرزق، تعطيل الرزق، تعطيل الرزق. يا الله يا شافي. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، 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 وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأعوذ بك يا رب من كل سحر التفريق والسحر التسليط وسحر الرابط وسحر المحبة وسحر الجناس وسحر المرض، سحر الجنون، سحر التفريق، سحر الوهم، وسحر المشموم، سحر الشموم، سحر الشموم، وسحر المأكول، سحر المشروب، سحر المشروب، سحر المشروب، مشروب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سحر الصنم، سحر الصنم، اللهم ابتل سحر الصنم، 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 سحر الأصنام، سحر الصنم، سحر الأصنام، سحر المدفون، سحر المسكوب، سحر المدفون، سحر الصنم، سحر الأصنام، سحر الأصنام، سحر البيوت، سحر البيوت. اللهم ابتل سحر بيوتنا، اللهم ابتل سحر بيوتنا، اللهم ابتل سحر بيوتنا،
اللهم ابطل سحر المسكوب مسكوب مشروب مشروب أصنام أصنام. اللهم ابطل سحر الأصنام سحر الأصنام سحر الأصنام سحر الأصنام. اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابطل سحر المدفون سحر المعلق سحر المنتقل سحر المتجدد وسحر الخيال وسحر التصوير وسحر الآثار وسحر القبور قبور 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 إذا بعثر ما في القبور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسحر الأثر وسحر القبور وسحر كل سحر الجني أو شيطاني أو إنسي ومن كل عين خبيثة وعين الجن وعين الإنس وعين القاتلة وعين الحاسدة وعين المعجبة عين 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 الخفية عين المرأة عين الرجل عين الوالدين عين القرابة عين العامة عين الخاصة. اللهم إني أعوذ بك من كل داء روحاني وجسدي ونفسي وعصبي وقلبي وعيني وبصري وسمعي ودماغي ودموي وبولي وكبدي وكليتي ومعدتي وأعضائي كلها ظاهرها وباطنها ومن كل أسقام الرجل والنساء والأطفال والكهول والشيوخ. اللهم إني أعوذ بك من كل مرض النفسي كالقلق والخوف والوسواس والاكتئاب والغضب ومرض الحزن ومرض التوهم ومرض الوساوس القهرية. اللهم إني أعوذ بك من كل سحر المعقول والمشروب والمشموم والشموم والملفوظ والمقبور والمعلق والمكتوب والمرشوش والمنفوذ وسحر التفريق وسحر التخيل وسحر التخيل وسحر التعطيل وسحر الجن وسحر البشر وسحر الكهان وسحر الشياطين وكل سحر يجدد أو قديم. اللهم إني أعوذ بك من كل عين حاسدة ونافذة ومتعمدة وجاهلة وعين الجن وعين الإنس ومن كل حسد خفي أو جلي. اللهم إني أعوذ بك من جميع المسائل الدنيا وفتنها وكرب الحياة وكرب المعيشة وفتن الأهل والأولاد فتن الأهل والأولاد والزوجة وبالوالدين والأقارب والفقر والضيق والضياع والظلم والقهر وكل هم وغم ووجع. اللهم ابتل كل سحر صنع باسمنا أو صورتنا أو أثرنا أو شعرنا أو أشعارنا أو ملابسنا أو أظافرنا أو دمنا أو بولنا أو ريحنا أو روحنا أو أرواحنا أو ريحنا. اللهم ابتل كل سحر مدفون أو منطور أو مرشوش أو مشموم أو مأكول أو مشروب أو منفوث أو مسموع أو مكتوب أو معقود أو معلق أو مزروع. اللهم اجعل كل سحر نارا تأكله وريحا تذروه وشهابا يمزقه ورعدا يبدد ونورا يحرق
نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق نورا يحرق أينما كان وكيفما أينما كان وكيفما أينما كان وكيفما كان في البر أو بحر أو البحر أو البحر في التراب أو في الجو في الأجساد أو في البيوت أو في الليل أو في النهار أو في القرب أو في البعد اللهم احرق كل سحر اللهم احرق كل سحر كل سحر كل سحر كل سحر كل سحر والعين والحسد وابطل كل عين والحسد والسحر كل عمل أبطل كل عمل أبطل كل عمل واكشف كل أثر وفك كل ربط وافضح كل ساحر وساحرة وعائن وحاسد وماس ومتسلط من الإنس والجن والشياطين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اكفنيهم بما شئت اللهم اكفنيهم بما شئت اللهم اكفنيهم بما شئت اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم احفظنا اللهم احفظ أهلنا اللهم احفظ أهلنا اللهم احفظ أولادنا أزواجنا وأهلنا وبيوتنا اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحل كل عقدة يا رب العالمين وحفظناها من كل شيطان مارد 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 بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس وعين حاسد بسم الله يرقيكم والله يشفيكم بسم الله يرقيكم بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس وعين حاسد بسم الله يرقيكم والله يشفيكم اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل بسم الله اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين بسم الله اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين بسم الله